Would you give your name and rank, please? Colonel David William Eberly. اسمي العقيد David William Eberly. What's your nationality, David? United States. الولايات المتحدة، جنسيتي أمريكية. حرب الخليج، أو بما تعرف بحرب الخليج الثانية أو عاصفة الصحراء. تعددت الأسماء والحرب واحدة. الساعات الأولى للحرب. During the attacks, cruise missiles flew directly over the capital, but of course we were unable to see or indeed hear them. في عام 1991 كان في بدايات الحرب تشن المئات من الغارات الجوية على العراق، ومن أكثر من 32 دولة وعلى رأسهم الولايات المتحدة الأمريكية. What's the kind of your plane and which squadron? F-15 from the 4th Tactical Fighter Wing. أقود طائرة من طراز F-15 تعود إلى الجناح الرابع التكتيكي المقاتل. العقيد ديفيد ويليام، أمريكي الجنسية، طائرة F-15 الجناح الرابع التكتيكي. مقر السرب، قاعدة خرج منتصف العربية السعودية. Where's the base of that squadron? In Al-Kharj. مقر ذلك السرب في خرج. And where is that? In central Saudi Arabia. وهي قاعدة في منتصف العربية السعودية. أقلع العقيد ديفيد من قاعدة خرج في السعودية بطائرته F-15 متجه صوب محافظة الأنبار العراقية لضرب أهدافه هناك. What was your target in Iraq? Scud missiles and associated chemical facilities. هدفي في العراق كان ضرب قواعد سكود ومعامل كيميائية ملحقة. كان الهدف للعقيد ديفيد ضرب قواعد صواريخ سكود العراقية ومعامل كيماوية. يدخل ديفيد وزملائه الأجواء العراقية مع سرب كامل متوجهين نحو أهدافهم. كان الطيارين في هذه المنازلة يحذرون من تهديدين هما المتصدية الجوية المتمثلة بالطائرات الميك 29 والميك 25 العراقية. والتهديد الثاني الدفاعات الجوية العراقية المتمثلة بالصواريخ الحرارية والرادارية. كان العراق يمتلك 16,000 صاروخ ما بين باحث حراري وراداري أرض-جو من طراز سام وغيرها من مناشئ مختلفة ما بين الروسي والفرنسي وبعض المناشئ الأخرى. إضافة لذلك، امتلاك العراق أكثر من 7,500 نظام مدفعي تحمي كل الأهداف ذات الأهمية، بعضها موزع فوق المباني والمنشآت الحكومية. وفي الجانب الآخر،
يبدأ ديفيد وزملائه بالتوجه لأهدافهم بعد دخولهم الأراضي العراقية. كانت لقطاعات الدفاع الجوي العراقي في هذه المنطقة بطاريات صواريخ سام 6 تتمركز من الجانب الغربي للعراق. تعتبر سام 6 منظومة دفاع جوي سوفيتية الصنع، أرض جو منخفضة إلى متوسطة المدى، ذاتية الحركة. التقطت قيادة الدفاع الجوي العراقي الهدف ولم تعطي الأمر بفتح رادارات بطاريات المضادات الجوية سام 6 على طائرة الF-15. كان العراق يتبع استراتيجية سوفيتية تتلخص بمرحلتين: الأولى بفتح رادار واحد وغلقه لتحديد مكان الهدف فقط، لتكون بقية رادارات الدفاعات الجوية التابعة للسام في حالة إطفاء لتكون عنصر مفاجأة. والمرحلة الثانية هو بإطلاق صاروخ سام بدون قفل راداري باتجاه ووجهة الطائرة المرصودة والمعلوم ارتفاعه وسرعته واتجاهه من قبل الرادار الأول. وهنا يأخذ الصاروخ طريقه للطائرة، وحين التقرب منها يتم فتح الرادار للصاروخ ويلحق بالطائرة، مما يجعل الطيار غير قادر على اتخاذ أي قرار لسرعة وصول الصاروخ والقرب منه. لم يكن يعلم العقيد ديفيد سوف تكون أكبر مشاكله اليوم مع رجال الدفاعات الجوية العراقية. أبلغت جميع وحدات الدفاع الجوي العراقي التي كانت تغطي المنطقة بالاستعداد للتصدي. كانت تغطي هذه المنطقة منظومة نوع سام 6 التي كانت تنتظر الهدف. كان رجال الدفاع الجوي العراقي للسام 6 متهيئين للتصدي، وكان رادار السام في حالة إطفاء كي لا يتم استهدافه أو الخروج من مدى. وصلت طائرة ديفيد لأقرب نقطة للسام 6 الذي كان ينتظره. وكان كل شيء له ولطاقمه طبيعي، لكن هناك دائما هدوء يسبق العاصفة. أعطي الأمر بإطلاق الصاروخ بالاتجاه المطلوب.
ارتفع الصاروخ سام 6 وتوجه بالقرب من مكان واتجاه طائرة ديفيد. لم يعلم ديفيد هناك صاروخ تم إطلاقه لأن الصاروخ بدون رادار. كانت جميع أجهزة طائرة ديفيد وزملائه طبيعية ولا تشير لأي تحذير. وفي داخل بطارية الصواريخ يتم تجهيز ساعة الصفر لفتح الرادار للصاروخ والقفل على الهدف. ثوان معدودة وفتح الرادار والقفل على الهدف بسرعة. ثوان بسيطة واجهزة RWR للطائرة تحذر ولا يعلم شيء سوى أن هناك صاروخ قريب جدا منه. عندما فتح العراقيين الرادار للسامي 6 تم الاستدلال على الطائرة والقفل عليها بسرعة، حينها يأخذ الصاروخ مساره للهدف. لم يكن هناك الوقت الكافي لتفادي الصاروخ الذي أصبح قريب منه، وتدمير طائرته أصبح أمر وشيك. Caution, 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 caution. ثواني قليلة وتم إصابة الصاروخ لطائرة الF-15 التي كان يقودها ديفيد. التهمت النيران طائرة F-15 ووصلت النيران لقمرة الطائرة. وبجزء من الثانية يقفز ديفيد من طائرته التي أصبحت كتلة من النار. حصل ديفيد على إصابات في رقبته أثناء قفزه من الطائرة. David, how were you injured in the neck, please? I believe it was during the ejection or when I hit the ground. أعتقد أن إصابتي في العنق حصلت إما في مرحلة القفز خارج الطائرة أو عند ارتطامي بالأرض بالمظلة. تفتح مظلته ويسقط بالأراضي العراقية. وفي تلك الأثناء توجهت فرق البحث العراقية عن الطيار، وقاموا بأسره ليكون شهادة حقيقية لأبطال الدفاعات الجوية العراقية.